بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس لغة البرمجة جافا. اليوم إن شاء الله نهضرو على واحد القضية كنا كندوزوها بزاف وكنقول دابا نهضرو عليها، وهما لي موديفيكاتور داكسي. إمتى كنستعملو البوبليك، إمتى كنستعملو البرايفات، إكسيتيرا. ألوغ أول حاجة راني كتبت الكود هنايا وكريت واحد البتي بروغرام باش نشرحو إن شاء الله. هاد البتي بروغرام اش فيه جوج ديال لي باكيج، أو باكيج 1 و باكيج 2. في الباكيج 1 كاين لا كلاس موديفيكاتور، وهادي هي لا كلاس غنكريو دي زوبجي منها، وكاين كلاس 1 وكاين كلاس 2، وكلاس 1 وكلاس 2 فيهم لو ميم كود، ها هو لو ميم كود. كلاس 2 غير زايده بهاد لامبورطاسيون، ودياش هاد لامبورطاسيون نشرحها من دابا. فاش كيكون عندك واحد لا كلاس في ان اوتر باكيج وبغيتي تخدم فيها في واحد الباكيج واحد اخر، فخصك تامبورتي داك الباكيج. ها هو امبورت باكيج 1 موديفيكاتور. علاش؟ لانني باغي نكري ان اوبجي. كتلاحظوا هنا راني نكري ان اوبجي من هاد لا كلاس موديفيكاتور. فإلا حيدت هاد لا لين هادي، إلا كومونتيتها مثلا هنايا، كيدير لي إشكال، كيقول لي cannot find symbol. هاد الموديفيكاتور منين جبتيه؟ ما عنديش في الباكيج ديالي هاد لو ميم كلاس موديفيكاتور. إلا رجعت لامبورطاسيون كيمشي ليغور، يعني كتقول لي فين كاين هاد الموديفيكاتور، كيفهم بأن راه كاين باكيج 1 لأن راني امبورطيتو الفوق. دونك هادشي باش نختلف كلاس 2 على كلاس 1. أما الكود اللي داخل سي لو ميم كود. كنكري ان اوبجي سميتو موديفيكاتور، وكنكري اون فاريابل سوم ونحط فيها لو ريزولتا ديال هاد لا ميثود هادي. وفين كاينه هاد لا ميثود هادي؟ كاينه في لا كلاس موديفيكاتور. ها هي اش كدير ليا؟ كتجمع ليا هاد لي 4 فالور 1 بلس 2 بلس 3 بلس 4 هي 10. الوغ اذا هاد لا ميثود هادي كتعطيني 10، كترجع ليا 10. الوغ دابا نجيو نشوفو شنو هما لي موديفيكاتور d'accès. Les modificateurs d'accès indiquent si les autres classes de l'application pourront accéder ou non à la classe méthode variable. يعني هاد لي موديفيكاتور داكسي كيقول لي شكون اللي عنده الحق يشوف ويخدم بهاد لا كلاس ولا هاد لا ميثود ولا هاد لا فاريابل. اي كلاس ولا اي ميثود ولا اي فاريابل في البروغرام ديالك، شكون اللي عنده الحق يخدم بها؟ واش كلشي عنده الحق يخدم بها؟ واش كاين ريستريكسيون؟ اذا شحال كاين ديال لي موديفيكاتور داكسي؟ كاين بوبليك، وكاين بروتكتد، وكاين باغ ديفو اللي هو ديفولت، وكاين برايفت اللي هو بريفي. نبداو دابا بلي كلاس. الوغ لي كلاس كياخدو جوج ديال لي موديفيكاتور، ها هما اون يوتيليز سولمون بوبليك اي باغ ديفو. يعني كلاس يا اما دير قدامها بوبليك يا اما ما دير قدامها حتى شي حاجه فكتولي باغ ديفو. هادو هما الجوج اللي مسموح بهم في لي كلاس. الوغ دابا الفرق ما بين بوبليك و باغ ديفو انه اذا استعملنا بوبليك فلي كلاس كاملين كيشوفوا هاد لا كلاس، واذا حيدنا بوبليك واستعملنا باغ ديفو كيوليو غير لي كلاس اللي كاينين في لو ميم باكيج هما اللي كيشوفوا هاد لا كلاس ديالنا. الوغ باش نوضحوا هادشي غنرجع بوبليك. فدابا لما جات بوبليك يعني كلاس 1 راه كتشوف هاد لا كلاس موديفيكاتور، وكلاس 2 حتى هي راه كتشوف هاد لا كلاس موديفيكاتور. فإلا جيت لكلاس 1 ران فايل، فكتلاحظوا هو تحت كيعطيني 10، يعني راه دار ليا لا سوم ديال 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4، اذا غنخدم نورمال. ولا جيت لكلاس 2 كليك دغوا ودرت ران حتى هو كيعطيني 10. يعني لي دو كلاس راه عندهم الحق يخدموا بهاد لوبجي اللي كرينا من الموديفيكاتور، ما كاين حتى مشكل. دابا الا حيدت هاد بوبليك هذا وخدمت بالموديفيكاتور باغ ديفو، فكتلاحظوا غير غنجي دابا الكلاس 2 غنلقى فيها ان ايرور. علاش؟ هانتوما انا فوق منا كتقول لنا modificator is not public in package 1 cannot be accessed from outside package. يعني كيقول لنا لا كلاس موديفيكاتور راها ماشي بوبليك، راها باغ ديفو، اذا ما يمكنش تاكسيدي ليها من ان اوتر باكيج. فاذا جيت كلاس 1 ما كاين مشكل، شي ما كاين حتى حموريه. اذا مشيت كلاس 2 كدير لي هاد الحموريه، كتقول لك اسيدي هاد لا كلاس هادي راه ما بقاتش بوبليك، انا ما عنديش الحق نشوفها. اذا هادي لا ديفيرونس. اذا كانت بوبليك كلشي كيشوفها، اذا كانت باغ ديفو كيشوفوها غير لي كلاس اللي معاها في الميم باكيج. وهكذا نكونو سالينا لي موديفيكاتور ديال لا كلاس. رجعنا بوبليك باش نحيد ديك ليغور. كتلاحظوا غير رجعت بوبليك. الا مشيت دابا كلاس 2 هاي ليغور غتمشي بوحدها. شوف مزيان. دابا ندوزو لي فاريابل. لي فاريابل كياخدو 4 ديال لي موديفيكاتور، كياخدوهم ب4. لي كلاس قلنا كياخدو غير جوج، لي فاريابل كياخدوهم ب4. كياخدو بوبليك، وهذا كيعني بان تو الموند عنده الحق يخدم بهاد لا فاريابل ان ان لان عطيتها بوبليك.
وكياخدو protected. وهادشي كيعني بان لي كلاس اللي في لو ميم باكيج و لي كلاس فيه هما اللي عندهم الحق يخدموا بهاد لا فاريابل n2. لي كلاس دو ميم باكيج مفهومه بحال اللي قلنا هنايا، يعني هاد n2 ما عنديش الحق نجي نخدم به في كلاس 2. علاش؟ لان ماشي في لو ميم باكيج. و لي كلاس في كتهضر على واحد لا نوسيون افونسي في الجافا وهي ليغيتاج، مازال ما هضرناش عليه. الوغ يعني لي كلاس في ديال لا كلاس ديالنا حتى هما عندهم الحق يخدموا بهاد n2. غنشرحوا ليغيتاج وغتوضح لكم هاد المساله. المساله الثالثه او الموديفيكاتور الثالث هو الموديفيكاتور باغ ديفو. كتلاحظوا انا ما داير حتى موديفيكاتور، اذا راه هي الديفولت هادي. فاش ما كندير حتى موديفيكاتور راه قلنا هي الديفولت. الوغ فهنا شكون اللي عنده الحق يخدم بهاد الفاريابل n3؟ كاع لي كلاس اللي كاينين في لو ميم باكيج. الوغ بروتكتد و ديفولت بحال غير ديفولت فايتها بلي كلاس في، يعني ليغيتاج. هادشي علاش تعقلوا على بروتكتد كتخدم بزاف باش يكون عندنا ليغيتاج. و برايفت يعني بان هاد لا فاريابل n4 راه اكسيسيبل سولمون في هاد لا كلاس، ما عندش الحق شي كلاس وحده اخرى تخدم بهاد لا فاريابل n4. هاد لا كلاس الوحيده اللي عندها الحق تخدم بها. وباش نوضحوا هادشي غنمشي لكلاس 1 وكريت ان اوبجي سميتو موديفيكاتور. فاذا بغيت نخدم بلي فاريابل اللي كاينين في لوبجي موديفيكاتور كندير موديفيكاتور وكندير بوين، فكيطلعوا ليا لي فاريابل اللي كاينين فيها ياك. فاش كتلاحظوا طلعت ليا n1 و n2 و n3. ونرجعوا نقولوا علاش. انتم لاحظوا هنا n1 بوبليك راه قلنا فيزيبل بارتو، هادشي اش بان ليا. n2 راه قلنا فيزيبل في لي كلاس دو ميم باكيج، و كلاس 1 راه جات في لو ميم باكيج، اذا هادشي علاش فيزيبل. و n3 لا ميم شوز حتى هي كلاس دو ميم باكيج، هادشي اش بانت ليا. n4 ما بانتش ليا، علاش؟ لان اكسيسيبل سولمون في هاد لا كلاس وانا مشيت لأون اوتر كلاس ما بانش ليا. مزيان. الا جينا ودرنا لو ميم طرافاي في كلاس 2، جيت هنا ودرت لوبجي موديفيكاتور ودرت بوين، فاش كتلاحظوا طلعت ليا يلاه طلعت ليا لا فاريابل n1. علاش؟ لان كلاس 2 جات في ان اوتر باكيج، فهاد بروتكتد ما غتبانش وهاد ديفولت ما غتبانش، و n4 بطبيعه الحال ما غتبانش لان برايفت كنا كتبان في الكلاس. اذا لا فاريابل الوحيده اللي بانت ليا هي n1 لان بوبليك وهادي كتشاف كلشي. كنتمنى هادو يكونوا وضحوا في فاريابل. وندوزو دابا لي ميثود. الوغ لي ميثود حتى هما كياخدو هاد لي 4 موديفيكاتور بوبليك و بروتكتد و باغ ديفو و برايفت. غير هو اون جينيرال حاولوا تخليو لي ميثود ديالكم بوبليك. الوغ ف بوبليك يعني هاد لا فاريابل كالكولي سوم كنشوفها في كلاس 1. الا رجعت هنا موديفيكاتور ودرت هكا فكتلاحظوا كتبان ليا كالكولي سوم. وإلا جيت لكلاس 2 ودرتها حتى هي غتبان ليا كالكولي سوم. علاش؟ لان هاد لا ميثود إلي بوبليك فكتبان في كاع الاماكن. الا جيت وحيدت هاد بوبليك هادي فغيولي الموديفيكاتور باغ ديفو، و باغ ديفو قلنا كيبانو غير في لو ميم باكيج. فإلا مشيت لكلاس 2 وحاولت نبين كالكولي سوم ما غتبانش ليا. علاش؟ لان كلاس 2 ماشي في لو ميم باكيج. وإلا درت هنا بروتكتد لا ميم شوز بروتكتد، بروتكتد يعني غتبان ليا غير في كلاس 1. هي باقا كتبان في كلاس 1 لاحظتوها. وإلا مشيت كلاس 2 ما غتبانش ليا لان كلاس 2 ماشي في لو ميم باكيج. مزيان. ولا درت برايفت ما غتبان ليا لا هنا هانتوما كتلاحظوا مبقاتش كتبان لا هنا. علاش؟ لان برايفت كتخدم بها غير في هاد لا كلاس هادي. الوغ و سا نا با دانتيغي انك ديرها برايفت. الا درتي اون ميثود برايفت شنو الغرض منها؟ لي ميثود الغرض منهم انك تخدم بهم في دوطخ كلاس. اما الا درتيها برايفت يعني تخدم بها غير هنا، هادو كيكونوا دي كا نادرين في انك تحتاج اون ميثود تكون برايفت. اذا نرجعوها بوبليك. واللي تعقلوا عليه هذه الخلاصه انه لي كلاس ديالك في الاغلبيه بغيت نقول لك دائما خليهم بوبليك، ولي ميثود ديالك حتى هما في الاغلبيه خليهم باينين. هادشي اللي قايل هنا اون جينيرال اون لي ميثود بوبليك، يعني الميثود ديما حاول تخليهم بوبليك. اي اون جينيرال لي فاريابل حاول ديما تخليهم برايفت. كاين اللي يقول لي علاش انا ما نديرهاش بوبليك ونخلي كاع الناس كاع لي كلاس ديالي اكسيديو ليها؟ لا، كاين واحد الحاجه سميتها لا سيكوريتي. كتحاول البروجي ديالك البروغرام ديالك يكون بلي سيكوريزي، يعني ماشي اي واحد عنده الحق يدخل ويبدل لك لي فاريابل ديالك. لا، غتقول لي لا وانا بغيت نخليه يدخل لها. غنقول لك بامكانك تخليه تسمح ليه يدير بها الخدمه اللي انت باغي يدير. مثلا بغيتي دير لا سوم فانت عطيتيه
الامكانيه انه يدخل يدير لا سوم بهاد لا ميثود كالكول سوم. ولكن شنو غرض انني ندير ليه هاد ان 4 بوبليك باش يدخل يبدل فيها؟ لا، ف بور بلو دو سيكوريتي حاول ان لي فاريابل ديالك يكونوا برايفت، و لا بغيتي لاكسي ليهم دير اون ميثود ورجعها بوبليك، و اي واحد بغى اكسيدي لهاد لا فاريابل غا اكسيدي لها غير ما عندوش حق يشونجي فيها. ودابا غنحيد هادشي ونحيد هادشي من هنا. الوغ وغتلاحظوا بهاد الكتابه هادي الا خدمت كلاس 1، الا درت جيت كلاس 1 ودرت كليك دغوا ران فغتعطيني 10، ولا مشيت لكلاس 2 ودرت ران حتى هي غتعطيني 10. كاين اللي غيقول لي وهاد ان 4 برايفت وانت عيطتي لا ميثود هنايا والبروغرام ديالنا خدم وقلتي لي برايفت ما خصوش اكسيدي ليه، وهو اكسيدا ليه، راه هو كاين ان 4 هنا في لا ميثود. لا، الجواب هو انه راه ما اكسيداش لا فاريابل ان 4، راه اكسيدا لا ميثود، ولا ميثود هي اللي دخلت لا فاريابل ان 4. اذا هادشي غادي بشكل تسلسلي. هاد لا كلاس هادي عيطات لا ميثود وعندها الحق تعيط لها، علاش؟ لان لا ميثود دو تيب بوبليك، وهاد لا ميثود كالكولي سوم راه هي اللي عيطات لهاد لا فاريابل ان 4. وعلاش عندها الحق تعيط لها؟ لان في الميم كلاس، عندها في الميم كلاس. داكشي راه غادي بطريقه تسلسليه، وهكا كيكون منظم اكثر. ماشي دير كلشي بوبليك وكلشي يدخل لكلشي. يمكن عاد تدخل تكون كتكتب في الكود ديالك وتغلط وتصدق نبدل لا فالور اللي كاينه في هاد لا فاريابل ان 4 وتنول المسائل كامله. فاللهم الاكسي يكون ليميتي، ماشي كلشي عنده الحق يدخل لكلشي. كنتمنى تكون استوعبتوا هاد الموديفيكاتور، وباقي دابا نزيدو دوطخ موديفيكاتور، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.